اهرب ليش قلت لك كويس، شوف كده هيطول في روحه. هيا دوري من البابا. هيدي منه. بعد بعد بعد. اخي قلت له شوف ايش هديه. اي مالك انا.